قبل الحديث عن طرق تشخيص مرض السعال الديكي والذي يسمى أيضاً الشاهوق، ألقوا نظرة على الإطار الزمني الذي تمر فيه مراحل المرض. منذ ظهور أول أعراض المرض والتي تشبه أعراض نزلة البرد إلى حوالي أسبوعين، تكون البكتيريا في الممرات التنفسية العلوية. في هذه المرحلة تكون البكتيريا فعالة وتحدث ضرراً والتهاباً في الممرات التنفسية. بعد مرور أسبوعين يصبح الضرر كبيراً إلى درجة تسبب تراكم المخاط في الممرات التنفسية، مما يؤدي إلى نوبات سعال شديد مصحوب بصوت شهقة عالية عند استنشاق الهواء، كما قد تنتهي نوبة السعال بالاستفراغ. خلال هذه المدة يتمكن الجسم أخيراً من إنتاج الأجسام المضادة المخصصة لمحاربة السعال الديكي. تلتصق الأجسام المضادة بالبكتيريا المسببة للمرض، معلنة بذلك أن على جهاز المناعة تدميرها، وهذا يعني أن الجسم قادر على القضاء على الالتهاب بعد 8 أسابيع تقريباً، وأن الضرر والالتهاب الذي تعرضت له ممرات التنفس سيستمر في التحسن خلال الأسابيع ال4 القادمة، وهذا يعني زوال الأعراض تدريجياً. الإطار الزمني للمرض مهم، حيث أن هنالك عدة طرق لتشخيص المرض، ولكن تحديد الطريقة المناسبة يعتمد على المرحلة التي يكون فيها المرض. أفضل طريقة لتشخيص السعال الديكي ممكنة في أول أسبوعين فقط، حيث تكون البكتيريا ما زالت حية. ارسموا خطاً للتعبير عن أول أسبوعين واكتبوا اسم هذا الاختبار. هذا الاختبار يسمى اختبار المسحة. ولفحص المريض فعلى موظف الرعاية الصحية أولاً أخذ بعض الإجراءات الوقائية مثل ارتداء معطف المختبر والقفازات والكمامة لكي لا يصاب هو بالعدوى. ومن ثم عليه أخذ مسحة من البلعوم الأنفي لدى المريض بفتيلة ماسحة ذات طرف مغطى بألياف البوليستر. بعد ذلك تؤخذ العينة إلى المختبر. وفي حالة كان المريض مصاباً بالسعال الديكي ستتضاعف البكتيريا في المختبر وتنمو خلال 7 أيام كما تشاهدون في الرسمة أمامكم. نتائج الفحص الإيجابية تكون دقيقة، أما إن كانت النتيجة سلبية فهذا لا يعني بالضرورة أن العدوى لم تنتقل، بل لربما انتقلت ولكن العينة أخذت في مرحلة غير مناسبة من تطور المرض أو بطريقة خاطئة. ولهذا يستخدم هذا الاختبار مع اختبار ثانٍ للتأكد من النتيجة. الاختبار الثاني هو تفاعل البلمرة التسلسلي، ويمكن إجراؤه حتى الأسبوع الرابع من تطور المرض. يمكنكم الإشارة للاختبار باستخدام الاختصار PCR. يمكن إجراء هذا الاختبار باستخدام العينة نفسها التي استخدمت في اختبار المسحة. فالهدف من هذا الاختبار هو العثور على DNA الخاص ببكتيريا السعال الديكي. إن كان DNA السعال الديكي موجوداً، يقوم تفاعل البلمرة بعمل ملايين النسخ من جزء معين منه، ويمكن بعد ذلك الكشف عن هذه النسخ والتأكد من وجود بكتيريا السعال الديكي. ولأن العثور على DNA لا يعتمد على كون الخلايا حية أو ميتة، يصلح هذا الاختبار حتى الأسبوع الرابع من الإصابة بالعدوى، عندما تكون أغلب البكتيريا قد ماتت. كما أن نتيجة الاختبار سريعة وتستغرق ما بين يوم أو يومين، ولكن النتيجة قد لا تكون دقيقة أحياناً، فقد تكون إيجابية رغم عدم إصابة الشخص بالمرض إن كانت العينة نفسها ملوثة. ولهذا يتم إجراء هذا الاختبار عادة مع اختبار المسحة في وقت واحد. هنالك أيضاً اختبار آخر، والذي يمكن إجراؤه من الأسبوع الثاني حتى 12. يسمى هذا الاختبار باختبار المصل، ويكشف هذا عن نسبة الأجسام المضادة في الدم.
هذه خلية من الخلايا البكتيرية المسببة للسعال الديكي. يبدأ الجسم بعد أسبوعين من التعرض للإصابة بإنتاج الأجسام المضادة المخصصة للالتصاق ببكتيريا السعال الديكي، وهي بذلك تشير إلى أنه جسم غريب وعلى جهاز المناعة تدميره. ولأن نسبة الأجسام المضادة تكون في أعلى مراحلها بين الأسبوع الثاني والثامن، عندما يكون الجسم في طور محاربة المرض، تعتبر هذه المدة هي الأفضل لإجراء اختبار المصل. ولكن بسبب انخفاض نسبة الأجسام المضادة تدريجياً بعد القضاء على العدوى، يستطيع هذا الاختبار إيجادها حتى الأسبوع الثاني عشر. هنالك بعض التحديات التقنية لهذا الاختبار. فمثلاً، لو أخذ شخص ما لقاحاً قبل مدة معينة، ستكون نسبة الأجسام المضادة في الدم مرتفعة، وهذا سيجعل نتيجة الاختبار موجبة حتى لو أن العدوى لم تنتقل. ولهذا السبب ولعدة أسباب أخرى لا يستخدم هذا الاختبار على إطار واسع، ولا يعتبر أسلوب التشخيص الأمثل. تلك كانت طرقاً مخبرية لتشخيص المرض. أما الآن فالطريقة التالية هي التشخيص السريري عند الطبيب. إن تعرض المريض لأعراض مثل نوبات السعال والشهقة أو الاستفراغ بعد السعال من دون معرفة سبب لها، يمكن عندها تشخيص إصابة المريض بالسعال الديكي. وكما تشاهدون، يمثل هذا الخط الوقت الأمثل للتشخيص السريري للمرض، حيث تكون الأعراض قد تطورت. وعلى الرغم من ذلك، فمن الممكن تشخيص المرض في مرحلة أبكر، ذلك إن تواصل الأمر مع شخص تم تشخيصه بالمرض. ماذا يحدث بعد تشخيص السعال الديكي؟ افترضوا أن الطبيب شخص إصابة مريض بالسعال الديكي في أول أسبوعين من ظهور الأعراض. في هذه الحالة، يصف الطبيب المضادات الحيوية الماكروليدية لجعل الأعراض المستقبلية أخف على المريض. ولكن تذكروا أن المضادات الحيوية لن تكون نافعة بعد هذه المرحلة، فبعدها يكون الالتهاب قد حل، وهو سيقود إلى الأعراض الأخرى في المراحل القادمة. أما قبل تلك المدة، فإن تعامل شخص غير مصاب بالمرض مع شخص تم تشخيص المرض لديه، فعليه البدء بأخذ المضادات الحيوية فوراً خلال فترة الحضانة التي قد تستمر من 7 إلى 10 أيام. عند القيام بذلك، تساعد المضادات الحيوية في منع حدوث الضرر الناتج عن الالتهاب، وهذا يخفف من حدة الأعراض، هذا إن ظهرت أصلاً. بشكل عام، علاج السعال الديكي يعتمد على تخفيف حدة الأعراض، مثل تخفيف شدة السعال، حيث يمكن للمرضى استخدام آلة ترطيب الهواء لتخفيف جفاف المخاط، حتى يصبح التخلص منه من خلال السعال أسهل. كما أن على المريض تجنب النشاطات التي قد تثير نوبات السعال، مثل الركض أو قضاء الوقت في أماكن مغبرة. من المهم أيضاً عدم التخلص من نوبات السعال كلياً، فالجسم يحتاجها ليتخلص من المخاط في الممرات التنفسية، ولهذا لا ينصح بتناول مضادات السعال، بل بالاسترخاء والحفاظ على الطاقة حال حدوث نوبة من نوبات السعال، والاستعداد للاستفراغ بعدها. كما أن على المرضى الانتباه إلى تغذيتهم، فعليهم شرب الماء بانتظام وتناول وجبات صغيرة بشكل متكرر. أما بالنسبة للأطفال ما دون السنة والذين يعانون من أعراض شديدة، فيحتاجون إلى قدر أكبر من المساعدة في المستشفى، مثل تعويض السوائل عبر الوريد وإدخال أنبوب عبر الحلق إلى المعدة لتوصيل الغذاء. وإن تعرض مريض لصعوبة في التنفس، فقد يحتاج إلى العلاج بالأكسجين. من أعراض صعوبة التنفس أو الضائقة التنفسية انخفاض الأكسجين وزيادة سرعة القلب والتنفس. تجب أيضاً مراقبة المرضى للكشف عن تعرضهم لأمراض تنفسية معدية أخرى، بالإضافة إلى السعال الديكي.
هذا لأن السعال الديكي يتسبب بتراكم المخاط في الرئتين، والذي يعتبر بيئة مناسبة لتكاثر البكتيريا. يمكن التأكد من الأمر من خلال التقاط صورة للصدر عبر الأشعة السينية أشعة إكس، فالسعال الديكي لا يظهر بواسطة الأشعة السينية، أما الأمراض المعدية الأخرى فقد تظهر على شكل بقع بيضاء في الرئتين. هكذا نكون قد وصلنا إلى ختام هذا الدرس.